Soyez les bienvenus chez Bac Facile. Aujourd'hui, avec la deuxième partie de notre cours des ondes mécaniques progressives périodiques. Dans cette deuxième partie, on va voir le phénomène de diffraction et le phénomène de dispersion. Donc, c'est quoi le phénomène de diffraction? Le phénomène de diffraction est simple. Quand une onde progressive incidente trouve devant elle un obstacle. ملي كتجي واحد لوند بروغريسيف انسيدونت يعني والده جايه ياك وكتلقى قدامها واحد لوبستاكل واحد الحاجز شي حاجه سد ليها الطريق حاجز لوبستاكل ولكن هذا الحاجز فيه واحد لافانت فيه واحد الفتحه اش كدير ديك الموجه باش تدوز الا كانت ريكتيليني كيما كتشوفها هنا اش كيطرى ليها راه كتقوس وكتولي سيركيلير باش تدوز مثال بسيط دابا انت تخيل انت غادي ياك وانت لقيتي واحد الحيط يعني ما تقدرش تخرج في الحيط ولكن لقيتي فيه واحد الفتحه مفهوم انت بغيتي تدوز اش غدير غتقوس غتحنا وغادي تدوز دونك نفس الشيء اللي كدير هذه الموجه هاد لوند هادي بروغريسيف انسيدونت ملي كتكونفرونتي ان اوبستاكل يعني حاجز وهاد الاوبستاكل هذا فيه واحد لافانت اللي ضروري خصها تكون صغيره الا كانت الفتحه ديال الباب كبيره راه غادي يدوز نيشان فوق دونك هاد اللافانت ملي كتكون صغيره اش كيطرى لها البوند كيطرى ليها واحد الانحناء واحد التقوس وكتولي سيركيلار دونك هنايا الشرط هنا باش نتفاهموا شنو هي هادي شنو هما هادو دابا كنرمز بهم لي فاغ دو لا مير موجات البحر هادو دابا لي فاغ دو لا مير هاد لي فاغ انا دابا هنا يسون كومون يسون ريكتيلينيي مستقيميه ولكن يسون كومون يسون سيركيلار دابا في المثال اللي قلنا قبيله ملي كتجي واحد لافاغ تنقوسها وبيناتها لافاغ شنو هي هادي اش كتمثل هادي كتمثل لندا لان هادي هي المسافه اللي كتفصل ما بين دو فاغ سكسيسيف نفس الشيء خصك تفهم ان هادي لندا مفهوم اذا هذه هي لندا نفس لندا اللي كاينه هنا هي لندا اللي غتلقاها هنا إذا كان الشكل ديالي يقدر الشكل ديالي ما بقاش تماما ولكن راكم عارفين فاهمين اش كاين دونك هاد لوند هادي ملي كيطرى ليها هاد الفينومين دي ديفراكسيون راه ما كيتبدل فيها والو il va garder les mêmes propriétés ما معنى les mêmes propriétés راه تبقى عندها la même vitesse de propagation نفس السرعه راه تبقى عندها نفس la même fréquence غيبقى عندها اش la même longueur d'onde وبالتاكيد ملي كاينه لا ميم بيريود ملي كاينه لا ميم فريكونس راه كاينه لا ميم بيريود يعني لو فينومين دو ديفراكسيون نو شونج با لي كاركتيرستيك دي موند ما كيبدل فيها والو انا ملي كنتحنى باش ندوز راه انا هو انا ما بدل فيها والو انا هو عبد الرحمن مفهوم دونك لو فينومين دو ديفراكسيون نو شونج با لي كاركتيرستيك دي موند هاد لوند هادي اللي هي انسيدونس وهاد لوند هادي اللي هي ديفراكتي يعني طرا لها لو فينومين دو ديفراكسيون عندهم les mêmes caractéristiques, la même longueur d'onde là-dedans, la même vitesse de propagation, la même fréquence, ou évidemment mais la même fréquence, إذا la même période. كنتمنى أن يكون واضح الفينومين دو ديفراكسيون، الفينومين دو ديفراكسيون هي واحد الموجة جاية عليها بها تلقات واحد الطريق مسدودة وفيها واحد الفتحة، دونك الشرط باش أنه سميتو خص هاد الفتحة هادي تكون صغيرة، خصها تكون أصغر أو تساوي لندا هذا شرط لأنه أنا إذا جيت درت نفس الشكل تطبيق عندي واحد الوطني درت نفس الشكل درت هكا وجاية لوند هنا كاينة لندا هنا كاينة هاد الفتحة قدام السخط اذا واش هاد لوند هذا غيطرى لها الفينومين دو ديفراكسيون ولا لان هنا كبر من لندا الموجه غادي تدوز نيشان دونك لوند غادي يدوز
نيشان وما غاديش يطرى ليها لو فينومين دو ديفراكسيون. بحال انت الا لقيتي الباب كبير واش غادي تضرب حنا راه بان غادي دوز نيشان. مفهوم؟ نفس الشيء هنايا. اذا لا كونديسيون نيسيسير باش انه طرا لو فينومين دو ديفراكسيون خص ديك لا فانت ديك الفتحه تكون صغيره تكون اصغر من تساوي لامدا. دونك الا كان عندي هذا الشرط اوتوماتيكمون اون اورا ان فينومين دو ديفراكسيون. اذا دابا غنشوفوا لو فينومين دو ديسبيرسيون وغندير واحد لا كومباريزون ما بين ما بين لا مير مثلا ولا غنديروا مقارنه ما بين البحر والهواء. غنحط هنا واحد الميليو دو بروباغاسيون اللي هو لير ميليو دو بروباغاسيون اللي هو مثلا لير الهواء ميليو دو بروباغاسيون 1 وغندير هنا ميليو de propagation 2 اللي هو لا مير مثلا. دونك هنا غندير واحد اكسبيريونس غنصيفط واحد لوند عندها فريكونس اف 1 مثلا 10 هرتز واحدة فريكونس اف 2 مثلا نقولوا 20 هرتز. غندير نفس سميتو هنا اف 1 10 هرتز و اف 2 20 هرتز. اذا غادي نشوفوا لا فيتاس هنا غنتحط 340 متر بار سكوند. هاد القيم انا حطيتهم غير عشوائيا. في 2 لقيت 340 متر بار سكوند. هنا في 1 1000 متر بار سكوند. هنا في 2 1400 متر بار سكوند. هاد القيم غير عشوائيه. ولكن هذا فاش بغيت تلاحظ هنا انه ملي بدلنا لا فريكونس اش ترى الفيتاس تبدلات؟ لا ما تبدلاتش. دونك في لير ما تبدلاتش. ملي غنمشيو لا مير ملي غنمشيو لو لاحظ انا لقينا عطينا دي فريكونس ديفيرونت ولكن لا فيتاس دو بروباغاسيون اش ترى ليها تبدلات مزيان. اذا ما علاقه هذا الشيء بلو فينومين دو ديسبيرسيون؟ لو فينومين دو ديسبيرسيون هو ملي كتبدل لا فيتاس اون فونكسيون دو لا فريكونس. بمعنى ذلك يعني كل مره كنبدلو لا فريكونس كنلقاو لا فيتاس كتغير. ملي كتغير لا فيتاس راه عندي ان فينومين دو ديسبيرسيون. دابا الا درت مثلا واحد اف 3 درت مثلا 30 هرتز غادي نرجع عاوتاني نلقى واحد الفيتاس اخرى مثلا نلقى نلقى 2000 متر بار سكوند. وكل مره كنبدل لا فريكونس كتبدل لي لا فيتاس. هنا لا في لير واخا نبدل لا فريكونس وندير اف 3 مثلا ندير 30 هرتز والو ساقط في 3 هي 340 متر بار سكوند. الا كنقولوا الهواء ني با ان ميليو ديسبيرسيف يعني ما كيطراش فيه داك الفينومين دو ديسبيرسيون بان ما كتغيرش فيه السرعه كتبقى السرعه ثابته. دونك راه نقدروا نقولوا ان لير ني با ان ميليو ديسبيرسيف بمعنى ما كيطراش فيه لو فينومين دو ما كيطراش فيه لو فينومين دو ديسبيرسيون. بينما لا مير يقدروا نقولوا سي ان ميليو ديسبيرسيف يعني كيطرا فيه لو فينومين دو ديسبيرسيون. دونك الله يجازيكم بخير. اشنا هو في التمارين الا ديما عطاك سمعني لك كنهضر معاك بالعربيه الا ديما عطاك دو فريكونس ديفيرونت وقال لك حسب لا فيتاس الا شتي تمرين فيه دو فريكونس ديفيرونت راه عرفوا كيهضر على لو فينومين دو ديسبيرسيون. وغيقول لك اشنا هو لو فينومين غتقول ليه لو فينومين دو ديسبيرسيون لانك انت ملي غتحسب لي فيتاس غتلقاهم تغيروا غتلقى في 1 ماشي هي في 2. الا قال لك شنو كتستنتج على لا ناتير ديال هذاك لو ميليو دو بروباغاسيون غتقول لي سي ان ميليو ديسبيرسيف. دونك كنتمنى ما يكون واضح. فهاد الفيديو شفنا لو فينومين دو ديفراكسيون اللي هو التغير لو شونجمون دو لا ستركتور ديال واحد الموند ملي كتلقى في الطريق ديالها انو بساكل فيه واحد لافات صغيره ضروري تكون اصغر من لامدا باش ترى الفينومين دو ديفراكسيون. وشفنا لو فينومين دو ديسبيرسيون اللي هو التغير ديال السرعه الى غيرنا التردد. أستاذ باك فاسي تحييكم وفقكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.